احنا بنات لوحدنا يا جماعة بيتهجموا علينا. ودي كانت أول صرخة خرجت من قلب البيت في المحلة الكبرى بعد اللي حصل. وقعة مأساوية هزت الناس كلها، واللي بدأت لما 4 إخوات دخلوا على عمهم الكبير في السن وبناته واعتدوا عليهم بشكل وحش جوه بيتهم. بيتهجموا علينا تاني، طالعين واحنا بنات لوحدنا. الراجل الكبير اتصف في دماغه، والبنات اتهانوا واتضربوا، والبيت كمان اتكسر، وكل حاجة في البيت اترمت في الشارع قدام عيون الجيران. القصة مش وليدة النهاردة، الخلاف ده بيرجع لسنين طويلة. البداية من حوالي 5 سنين لما واحدة من البنات اتقدم لها واحد من ولاد عمها وهي رفضت، ومن وقتها والمشاكل ما بطلتش. البنات اضطروا يسيبوا البيت من كتر الضغط والمشاحنات، وسابوا أبوهم العجوز لوحده عشان يحافظ على حقهم في الشقة والملكية. والمصيبة الأخيرة بدأت من موقف عابر جدا. مية غسيل نزلت بالغلط على غسيل مرات عمهم، وبدل ما تفهم إن ده ممكن يحصل عادي قلبتها خناقة وجابت عيالها ال4، وهنا قامت الكارثة. دخلوا البيت بالعافية وضربوا الراجل الكبير وبناته ضرب مبرح، وسرقوا منهم موبايلاتهم أول ما شافوهم بيصوروا. لكن التسجيلات الحمد لله كانت وصلت للدكتورة عواطف بنت الراجل قبل ما يمدوا ايديهم على التليفونات. الموضوع ما وقفش عند كده، كمان سرقوا من البيت 10,000 جنيه كان أبوهم مخبيهم. وبعد ما خلصوا تخريب وضرب قعدوا يرموا العفش في الشارع وكأنهم بيعلنوا نصر في معركة. النهاردة البنات والأسرة عملوا محضر رسمي في اسم أول المحلة، والشرطة بدأت تتحرك وتكثف جهدها عشان تقبض على المتهمين. الغريب بقى إن ال4 دول مش ولاد شوارع ولا بلطجية، لأ دول متعلمين ومعاهم مؤهلات جامعية في الحقوق والخدمة الاجتماعية، يعني ناس المفروض تكون دارسة يعني إيه قانون وعدل وإنسانية. لكن الواقع بيقول العكس تماما. القصة دي يا جماعة بتفتح أسئلة كتير قوي. إزاي ممكن الخلافات العائلية توصل لدرجة العنف الوحش ده؟ وإزاي دم الأخ يبقى مهدر بالشكل ده؟ والأهم بقى، فين الرحمة والإنسانية اللي المفروض تكون أقرب ما يكون بين الأهل؟ ولازم هنا نوجه نداء واضح، أي حد يفكر يمد إيده على أهله أو يظلمهم لازم يعرف إن القانون مش هيسيب حق الناس دي، وإن العقاب هيبقى رادع عشان اللي حصل ده ما يتكررش، وعشان أي حد قبل ما يتهور يعرف إن العيلة أمان مش ساحة حرب.